ترحل أحبابي فما الدور بعدهم وإن شمخ البنيان إلا مقابر سدان كل ما في الأرض إلا أحبة فإن رحل الأحباب عنك وابعدوا فإن رحل الأحباب عنك وابعدوا وأنت عزيز ما لديك أواصر أخذت مني القبور أحبتي وأفردني من كنت فيهم أكاثر بي وين يا الحادي الحدية الطعام بي وين بي وين بي وين اشكتر قلبي على الخوان زينب عليه السلام لما فقدت اخوتها ما جرى عليها والله اخويا اشكتر قلبي على الخوان بي وين بي وين والله يا هل تنشدني عن اهلي وين ما وين ما وين مشوا عني وخلوني بعزي والله مشوا عني وخلوني بعزي لكن ما حال زينب عليه السلام والله ما يردون أنا ما يردون أسلم على أحبابي وما يردون خويا ما يسمعون قعدت يمهم ولا كانوا يسمعون بعد يا زينب والله ما جاوبوني أنا أحبابي القلب ما جاوبوني أنا ظنهم لقوا غيري ونسوني والله أحباب قلبي ما والله خويا وشملاك خويا وشملاك وشملاك بعد ما يجتمع شملي وشملاك وغيرك ايش عندي يا خويا وشملاك شنت من تقعد قبالي وشملاك أشم من ريحة البعدة علي أشم من ريحتها البعدة علي لكن لابد من تذكر الأحباب من تذكر الأعزة بعد وين خويا أنا مثل قلب الأخوة لقى بعد وين شال بعيد سلوتنا بعد وين يا شيال ابن عشرية بعد وين بعد وين أخوي وفرقته تصعب علي أنا أخويا وفرقته تصعب يا علي اجى العيد واهل العيد غياب
كل واحد فاقد أحد، كل واحد فاقد أخو، كل واحد فاقد والد، هذا اللي فاقد عزيز. اجى العيد واهل العيد غياب، انا واتذكر الهموم عيني على الباب. بعد هيهات يا اخويا عندي عتاب، انا تراني الغربة وعندي عتاب، والله عتاياب انا بعاستك يا ريحت حدر التراب. والله فراقهم طر القلب طر يا اخويا. بعد نشوف الاخو شو يقول، والله يقول خويا ذكرناك، خويا شفنا البيت خالي وذكرناك، خويا يا حلاتي القعدة كانت وياك، والله ما نسيناك وحق العشرة ما نسيناك. وياهم يقول دفنتوني وحد ارجع، وياهم مش كثر قعداتي اللي كانت، والله وياهم خويا بويا شحالات العمر لو يقضي، وياهم انا مشوا عني وخلوني بعزي، والله مشوا عني وخلوني بعزية. وحاجي كون الاخو يقعد وحاجي، والله يا اخويا وحاجي واشوفا يا جرح بالله الماضي، والله اخويا يا اخويا يا اخويا خوان انا صحيح الدمر يا الناس، خوان تفارقنا وكنا سنين، خوان خويا مو حلوه الحياه بغير، خوان وانا خيي تركني وفي علي، والله وانا خيي تركني وفي علي. والله وبجيت انا حن قلبي على الخوان، وبجيت
والله ولي ساير وقف عباس لا يمنى ولا يسار، انا يصيح بصوت خويا الحق علي، يصيح بصوت خويا الحياة علي بيت الدعاء واسألك الدعاء ولك حيل ولك يا قلبي زيد بالون، والله ولك حيل انا راحل زين المعدل، ولك حيل بويا بعد ما بي حيل يا ابو، ولك حيل انا راحل حيل من رحت ابنتي، اي والله راحل حيل من رحت ابنتي، وعيدك يا ابويا يا اخويا شلون انفنك، وعيدك وكون اصبع صبرنك هيهات بعد، وعيدك خويا تريد كل سنه تعايدني، وعايدك هذا العيد ما حد مر علي، أترى يعود لنا الزمان بقربكم، هيهات ما للقرب مني عاد رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا